السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. جبت لكم واحد الوصفه زوينه. المهم انا نوريكم دابا المقادير. بالنسبه للمقادير تحتاجوا شويه ديال الكفته، كمون، خرقوم، ملحه، شويه ديال الابزار، البصله، فلفله حمراء وصفراء وخضراء وخلاص صفراء، المهم فليفلات بثلاثه. ودابا غادي نزيدوا واحد المعلقه ديال الزيت وغادي نشحروهم فوق البوطه كيف كتشوفوا معايا. واحد الاكله غزاله نوريكم ديالاش. دابا شويه ديال الملحه، الابزار، الخرقوم، شويه ديال الكمون. هذه هي الوصفه ديالنا البنات. هي خديت الكومير قطعته دي رونديل بحال هكذا وستفتو في اللاطه، من بعد ما دهنتها بشويش ديال الزويته، زيت العود شويه حطيتهم ستفتهم. ودابا غادي نشحروا الفليفلات ديالنا والبصيله بهاد التوابل اللي درت. ما تديروش البنات هذه فيها الثومه، لا الثومه. انا نوريكم الطريقه ديالها، كتجي بحال شكل البيتزا، يعني سهله، يعني مقادير بسيطه ومتوفره في كل بيت. وبالنسبه للفلافل البنات اللي متوفر عندكم ديروهم، واخا عندكم غير الحمراء والخضراء ديروها، عندكم الحمراء بوحدها ولا الخضراء بوحدها، يعني هذه غير باش كتزين شويه بالنسبه للفلافل اللي متوفر ديروه. هي كيفاش كديري هاد اللوينات كتعطي منظر زوين، حتى لوغو زوين ديال الصفراء والحمراء كيكون عندها واحد لوغو زوين، كتجي بحال الحلوه. ودابا البنات غادي نخلي الفليفله ديالي تشحر فوق البوطه على ما تنزل ليا شويه، ومن بعد غادي نزيد عليها البصيله نشحرها حتى هي. خليكم معايا البنات تنوريكم التتمه ديال الوصفه ديالي. البنات دابا غادي ندوزو ان شاء الله نطربوا البيض. نحتاجو فيها نيت جوج بيضات، درجه المطبخ ولا في الثلاجه اللي عندكم، ماشي ضروري يكونوا زعما تكون سخونه. سنزيدو شويه ديال الملحه. دابا تنطربوا البيضات ديالنا، نطربوهم مزيان. هذه بيتزا بمكونات بسيطه وسهله. نديرو شويه ديال الحليب، تقريبا واحد الكاس صغير على هذا الحجم هذا، ولا ما عندكمش ديروا نص كاس ديال الحليب. الحليب كيفتي الخبيز وتيجي زوين. ودابا البنات من بعد ما تشحر لينا البصله والفليفلات ديالنا غادي ندوزو دابا نهزوهم نديروهم في شي خطير، عاد من بعد نديرو الكفته تشحر بوحديتها وخلاص. عندنا هنايا كاشير محكوك، اللي كيبغي يديرو، اللي ما بغاش يمكن له يستغنى عليه، كيبقى اختياري حتى هو. يمكن لكم تعوضوه بالفرomاج، فرomاج ولا موزاريلا اللي تفضلوا بطبيعه الحال. المهم البنات دابا درت شويه ديال الزيت، غادي نضيف الكفته ديالي، شحر حتى هي. دابا البنات غادي نخليو البصله تشحر وغادي ندوزو نسقيو داك الخبيز ديالنا بالبيض والحليب.
هاد الوصفه كتعجب الوليدات الصغار بزاف، يمكن لكم ديروها لوليداتكم، كتجي غزاله وبنينه. صافي كنحرك البصله ديالي. نستمروا بنفس الطريقه البنات باش كنسقيو داك الخبيز ديروا فيه معلقه كل وحده، كديروا فيها معلقه ديال هذا ديال البيض. حتى البنات انا غلبني رمضان والله العظيم واش كنسخف صافي سلام عليك. الله يسمح لينا وصافي، والله يصبرنا قوينا ان شاء الله، ويجعلها مغفرة الذنوب ويتقبل الله الاعمال ديالنا. ودابا البنات غنخليو البصله ديالنا تشحر ان شاء الله، ونوريكم التتمه ديال الفيديو. البنات غادي نخليو دابا البصله ديالنا تشحر ونوريكم التتمه ديال الفيديو ان شاء الله. غادي ندوزو نعمرو لاطه ديالنا بديك الحشوه. نديرو بعدا الفلفله هي الاولى، غنستعمل ماشي مشكل. نديرو دابا فلفله هي الاولى، من بعد راني درت الموتزاريلا حتى هي زدتها، وزدت واحد المكون اخر هو الذره نذوقوا بها. ولا عندكم ديك لي غونديل ديال الزيتون ممكن لكم تستعملوه، انا متوفرش عندي درت غير المايس. ودابا غادي نديرو الكفيته نديروها هكا من الفوق، كتجي رائعه البنات والله. عرفتي كننصحكم بهذه الوصفه، زوينه بزاف وغادي تعجبكم اكيد. درنا شويه ديال الكاشير من الفوق. يمكن لكم تستعملوها حتى بالطون ولا اللي متوفر، اللي كيبغي شي حاجه يمكن له يعمروها باي حاجه، كفته العداد، كفته الدجاج ديال اللحم، اي حاجه ماشي بالضروري يكونوا نفس المكونات اللي درت. يمكن لكم تغيروا في الحشوه، لكم الاختيار. ومن الفوق غنديروا الموتزاريلا باش تعلق لينا داك الخبيزات ديالنا. دابا غادي نديرو شويه ديال المايس من الفوق هكذا حبيبات، نزينو بهم الطبق ديالنا ديال اليوم هكذا. شوف المايس كتجي زوينه صراحه، كتجي بنينه. ومن بعد البنات داك البيض اللي شاط لينا كنا نديرو به من الفوق هكا، كينيت كيعطي واحد القرميشه وتيعطي فهمتي تجي مقرمشه. البنات غادي نكملوا نديروا داك البيض هكاك من الفوق بهذه الطريقه هذه. كي قلت لكم كيعطي واحد القرميشه زوينه فهمتي كتجي داك القشيره هكاك محمره من الفوق، كيجي ذهبيه غزاله. المهم خليكم معايا البنات، غادي ندير واحد المكون اخر اللي هو الزيتون النوار غير باش نزوقو ونوريكم التتمه ان شاء الله. ما تمشيو فين. دابا غنزوقو لاطه ديالنا بالزيتون الكحل. بهذه الطريقه هذه
دابا غادي ندخلوها الفران. النار تكون من التحت، نشعلوا ليها من التحت وحتى طيب لينا من التحت ان شاء الله. غادي ندوزو نشعلوا ليها من الفوق. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديال اللاطه ديالنا بعد ما خرجناها من الفران. شوفوا كيف كتجي مقرمشه غزاله. هذا هو الشكل ديالها، فنه وكتجي مألكه. كنصحكم ديروا هذه الوصفه، يعني الخبز راه متوفر عندكم في الدار. بالنسبه للكوميرشات ليكم كلكم تقطعوا دي غونديت ديروه في كونجيلاتور كيبقى مزيان، كتخرجوه لو لوندومان ولا الوقت اللي بغيتو وكتستعملوه هكايا وتحطوه وديروا عليه. هذه الوصفه اللي درت لكم راها اقتصاديه وزوينه وما كتطلبش لينا زعما مكونات بزاف. وانا نوريكم الشكل النهائي ديالها. انا غنقطع لكم واحد امتي مورسو وتشوفوا كيف كتجي. عرفتي وسمحوا لي واحد المكون ضفتو في الاخر هو الزعتر، وداك باين ها هذا درتو من الفوق تيعطي حتى هو واحد المنظر غزال. كتجي بحال على شكل بيتزا نيشان، غير هي بالخبز اوليو باش نديروها بلا باط كتجي بالخبيز وكتجي غزاله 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 البنات. ولا عجبتكم لا فيديو البنات ديالي ما تنساونيش بالبارطاج وجيم ابوني، تخليو لي شي تعليق زوين فحالكم وتفعلوا الجرس باش يبقى وصلكم كل ما هو جديد. وماشي غير البنات، حتى الرجال مرحبا بالجميع كبير وصغير، مرحبا بكم في القناه ديالي. سمحوا لي دابا حيت مولفين عيالات نورمالمون هما اللي يدخلوا الكوزينه اغلبيه، مي دابا كاينين حتى شي رجال اللي كيبغيو هكا يصوبوا وصفات يكونوا بعادين على الاهل ديالهم اولا هما كيبغيو لا كويزين وداكشي، كيبغيو زعما يدخلوا يشوفوا شنو كاين بشنو زعما كنسهلوا عليكم. يا صافي تدخلوا للقناه كتلقاو الوصفات ودخلوا تصوبوها وتجيكم زعما سهله والمكونات يعني في متناول الجميع بطبيعه الحال. ومهم البنات تهلاو ليا فراسكم وبصحه فطوركم. الى فيديو مقبل ان شاء الله.